واضح ولا؟ ولهذا نحن قلنا في هذه الكتب ماذا؟ كان معتقدا بالمصمم، ولكنه عندما انتقل إلى التصميم، وسأبين العقبة التي أدت به إلى ماذا؟ إلى أن ينكر الإله، وستجدونها لعله في البحث الفلسفي. لا تقولوا لسيدنا لماذا تستسخف عقول الناس، لا ما استسخف، وسترون لعله من أبسط المسائل التي لم يستطع أن يجيب عليها، لأن البحث الفلسفي ليس بيده، فوقع وين أعزائي؟ فوقع في الإلحاد. هسه ما دام وصلنا إلى هنا، خلي أقولها مولانا، خلي أقولها. تدرون شنو المشكلة الأصلية؟ عنده طبعا من أهم، ما أريد أقول فقط هذه، ولكن من أهم المشاكل، تدرون ما هي؟ هذا كتاب بعد في 2012 مولانا، ستيفن هوكينج، في صفحة 206 مولانا، يقول: جيد إذا تقولون أن هذا العالم يحتاج إلى من؟ إلى خالق. نسأل السؤال: هذا الخالق من خلقه؟ وينتهي السؤال أو لا ينتهي؟ لا ينتهي. إذن لا نحتاج إلى خالق. وهذه من أبسط المسائل اللي تحل. وين عندنا مولانا؟ في بداية لا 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 مو إبطال التسلسل، لا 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 مو إبطال التسلسل، يأتي لا تستعجلوا. يقول: فحينها سينقلب السؤال وحسب ليكون ومن خلق الله. هذا السؤال الأطفال يسألون، أنت من تقول له الله خالق كل شيء، يقول منه خالق الله؟ تبين هذا السؤال الطفولي مولانا، براءة الطفولة مولانا، تبين أنه قادر يتخلص منها لو ما يقدر. ومن هنا من المقبول حسب تلك الرؤية وجود كينونة ليس بحاجة للخالق، خلاص، لأنه ما أقدر أجاوب أنا، إذن شنو؟ تبين أنه هو عقل الأولين والآخرين، إذا ما قدر هو يجاوب فإذن شنو؟ إذن ماكو. بابا أنت ما قدرت تجاوب، أنا أجاوبك مولانا. ونفس هذه الإشكالية من ابتلي بها؟ دوكنز مولانا في كتابه وهم الإله. هذا الكتاب اللي الآن بتعبيره هو مكتوب الكتاب ممنوع في جميع الدول العربية مولانا. هذا الرجل مولانا هناك في عدة مواضع، هذه عبارته أعزائي، في عدة مواضع، بس أنقل لك العبارة مولانا، في عدة مواضع هذه عبارته أعزائي، يقول: ليس هناك دليل فلسفي أو علمي على وجود سبب أول ذكي. لماذا ليس هناك دليل؟ يقول: لأن ذلك الدليل سينهار عند البحث عن سبب هذا السبب الأول مولانا. في لا أقل 10 مواضع مولانا في كتاب هذا، إن شاء الله يأتي، أنا ما ذكرت لأنه يأتي بحثه مفصلا أعزائي، عندما يدخل مولانا في الفصل الثالث مولانا، في الفصل الثالث الدليل على وجود الله، في صفحة 78 وما بعد مولانا، كل أدلتنا باعتقاده يناقشها، واحدة من الأدلة التي يناقشها هذا البحث مولانا. وأنا الآن قد المشاهد الكريم يقول: سيدنا لا تخلينا دزنا مولانا بعد 5 حلقات. لا، واقعا أعزائي ذكروا في البحث المعرفي وفي البحث الفلسفي أن الجواب عن السؤال إنما يجب أن نجيب إذا كان السؤال صحيحا. فالمرحلة الأولى لابد أن نعرف أن السؤال الصحيح أو السؤال ماذا؟ خطأ. فإذا كان السؤال خطأ له جواب أو لا جواب له. فإذا وجدتم أنه سألتم أن الله من خلقه فلم نجب، افترضوا لم نجب، هذا مو دليل على أننا لا جواب لنا، بل لأن السؤال قد يكون ماذا؟ خاطئا. ومن هنا لابد أن نسأل، أول ما نسأل أساسا ما هو ملاك الحاجة إلى الخالق، حتى نقول الله يحتاج إلى خالق أو ماذا؟ ما
من قال لك إذا قلت الله هذا لا يحتاج إلى سبب حتى تقول إذن من خلقه؟ وهذه من المغالطات، هذه من المغالطات. وإن شاء الله تعالى في الوقت المناسب إن شاء الله أقف عند هذه القضية، وهي أنه أساسا هذا السؤال الذي طرحه ستيفن هوكينج ويطرحه من؟ داوكنز، ويطرحه الكثير، إذا كان لكل موجود سبب، خب الله موجود فما هو سببه وخالقه؟ الجواب يأتي في محله إن شاء الله تعالى. جيد، خلينا في البحث أعزائي.